انا اقول لك ازاي تبقى غني. الغنى دوت مش حاجة سهلة ابدا، ده حاجة صعبة والناس كلها بتسعى لها. الغنى ده لازما تخطط له خطوة خطوة. خليك متابع الفيديو للاخر، عشان في اخر الفيديو هديك طريقة تكسب 1,000,000 جنيه شهريا، اقسم بالله زي ما بقولك. يلا بينا يا جدعان على الحلقة. وزي ما قلت لك انك هقول لك على طريقة تكسب فيها 1,000,000 جنيه شهريا، بس خليك متابع للاخر. عشان ايه؟ في الاخر هديك الزتونة. الغنى دي يعني اصعب حاجة في الدنيا، والناس كلها بتسعى لها. بس انت لازم تبقى ذكي، لازم تبقى ناصح وتعرف تجيب الفلوس من بق السبع زي ما بيقولوا. الفلوس دي بتشتري اي حاجة في الدنيا، بتشتري الانسان شخصيا، وساعات بتشتري الاخلاق بتاعت الانسان. ساعات الانسان يعمل حاجات غلط عشان يكسب فلوس، مع ان الفلوس ديت ربنا كاتبها له بس بطريقة حلال. انت بقى ممكن تاخدها بطريقة حرام، ما ربنا بيديها لك بس هي كده كده مكتوبة لك. فاهمني؟ اول حاجة هتستثمر في نفسك. يعني ايه تستثمر في نفسك؟ يعني نظف عقلك. نظف عقلك، اقرا كتب كتير عن النفس واهمية النفس وبناء الذات وتطور النفس والكلام ده، وكل يوم تطور نفسك عن اليوم اللي قبله. هقول لك شوية نصائح كده علمية، وايه في اخر الفيديو هديك النصيحة ايه العملية اللي انت ايه تسيطر بيها وتبقى غني في ظرف سنة بالظبط. كل شهر هيجيلك 1,000,000 جنيه. هقولك ازاي. اول حاجه قلنا نستثمر في نفسك، وبعدين تطور في نفسك، تطور كل يوم عن نفسك. يعني ايه؟ تقارن نفسك من امبارح عملت ايه والكلام ده، وتطور نفسك كل يوم عن الاول. تالت حاجه تكتسب مهاره جديده. يعني ايه تكتسب مهاره جديده؟ تتعلم نفسك مهاره جديده، مهاره تبقى انت ايه سابق عن كل اللي حواليك، مهاره ايه تميزك انت كاحمد كمحمود. الكلام ده تبقى متميز عن الناس كلها. وقبل ما تعمل الكلام ده كله لازم تبقى ايه تهتم بنفسك وتبني نفسك، وتروح الجيم كده تعمل صحتك وتستثمر في صحتك، عشان صحتك دي هي اللي هتخليك غني. هتقول لي ازاي؟ هتقول لما انت تهتم بصحتك هتعرف تتحرك، هتعرف تجيب الفلوس، وهتعرف تشغل دنيتك. وبعدين لازم تشوف مصدر دخل ثابت، سواء شغل او وظيفة والكلام ده. بس النصيحة اللي مني ليك، ما تشتغلش موظف. ليه يا معلم؟ الوظيفة دي هتبقى كل يوم انت اكنك في عجلة، كل يوم رايح الشغل جاي من الشغل نايم، رايح الشغل تاني جاي من الشغل والكلام ده. بس انت ما تعمل بيزنس خاص بيك، الفلوس هتجيلك كل يوم، يعني دخل سلبي وانت قاعد في البيت. يعني تنزل تشوف حالك وتمر على شغلك وتتابع الدنيا، وفي نفس الوقت صحتك يعني ايه هتبقى ايه كويسه ومتطور في نفسك والكلام ده. مش تحس نفسك اللي انت في ساقيه والكلام ده. يبقى تعمل ايه بيزنس خاص بيك، يبقى ليه دخل ثابت ليك. الدخل بقى ايه يا معلم دوت؟ تفتح بيه 5 حسابات، 5 حسابات مختلفه. يعني ايه؟ حساب للمصاريف اليوميه والشهريه، وحساب اللي انت ايه تحوش فيه والكلام ده، وحساب تالت دوت تجيب بيه دهب، تجيب بيه الكلام ده. يبقى انت كده معاك 3 حسابات. والحساب الرابع يعني ايه لحاجات الطارئة، مثلا عملية، تعبان، حد من اهلك تعبان، الكلام ده. كده 4 حسابات. والحساب الخامس دوت يعني ايه يبقى حاجة على جنب تحوشها وتركنها على جنب من غير ما ايه تستثمرها والكلام ده. يبقى 5 حسابات لو عملتهم بالطريقة اللي انا قلت لك عليها دولت، اقسم بالله هتبقى غني. ليه بقى يا معلم؟ انت اي انسان عادي بيقبض مرتبه الكلام ده بيحطه في جيبه، مادام ايه اسبوع اسبوعين تلاقي المرتب اتصرف. تصرف بقى في حاجه تافهه، تصرفه في الكلام ده. بس انت ما تحوش وتعمل حسابات وتقسم الفلوس على الحسابات، هتلاقي الفلوس دي يعني نفعتك في وقت زنقه. اقسم بالله هتلاقي الفلوس دي نفعتك في وقت زنقه وهتحتاج لها جامد جدا. وقلنا هديك الطريقه اللي انت تكسب بيها 1,000,000 جنيه شهريا. اول حاجه يا معلم تعمل قناه يوتيوب، قناة يوتيوب، وبعدين تعمل ايميل فيس، وبعدين تعمل ايميل انستجرام، وبعدين تعمل ايميل تيك توك. الاربع ايميلات دولت هتغزو السوشيال ميديا، هتسيطر على السوشيال ميديا. وانت بعد كده هت ايه انت اللي هتسيطر على الترند بتاع مصر عموما. هتقول لي ازاي؟ هقول لك يا معلم. قبل ما تعمل الكلام ده كله اتعلم مونتاج، اللي انت تعمل فيديوهات والكلام ده. يعني ازاي تمنتج فيديوهاتك، ازاي تعمل وتخصص في محتوى ليك، محتوى رياكت، محتوى تدي الناس معلومة، محتوى الكلام ده. واليوتيوب بالذات، اليوتيوب تركز على اليوتيوب بالذات، عشان اليوتيوب ده يعني بص
ال1000 مشاهدة يا معلم بتديك $8. $8. افرض بقى انت عملت 100,000 مشاهدة، يعني $200 $300، يعني 15,000 جنيه في الفيديو الواحد. شوف بقى انت عملت فيديوهين في كل، يعني فيديوهين كل يوم، يعني 60 فيديو، 60 فيديو في 15، يعني بص يعني اكتر من 400 500 ألف جنيه في شهر. ده ده يوتيوب بس، غير الحاجات التانية. ولازم في اليوتيوب بالذات تنزل كل يوم فيديوهين كل يوم باستمرار. كل يوم الساعة 6 أو الساعة 9، عشان الوقت ده بيبقى فيه وقت الناس بتبقى قاعدة على اليوتيوب كتير. وفي نفس الوقت نزل على الفيس، وفي نفس الوقت نزل على الانستا، وفي نفس الوقت نزل على تيك توك. كل ده كل يوم كل يوم، حتى لو انت في يوم واحد هتجدول الكلام ده كله وتخلي الفيديوهات تنزل لوحدها. بس أهم حاجة اللي انت تبدأ في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا هتغير حياتك حرفيا. الموضوع يستاهل يا جدعان. شوفوا يا جدعان، عمر شاور ده كان وبقى بيكسب حوالي 3 4 مليون دولار. عارفين يعني ايه 4 مليون دولار؟ يعني 150 مليون جنيه في السنة. وفي ناس كتير، حمد ووفاء والناس كتير جدا. يعني السوشيال ميديا دي هتغير حياتك بجانب شغلك ودخلك ثابت والكلام ده، واللي انت تعمل 5 حسابات. وهنا خلصت حلقتنا. لو الحلقة عجبتك اعمل لايك واشتراك ليصلك كل جديد. كان معاك محمود عابدين. كل يوم جديد، كل يوم هتعرف معلومة جديدة. السلام عليكم.